السلام عليكم احبابنا داخل البلاد وخارج البلاد. هذا الفيديو ان شاء الله يكون قصير. حبيت نقول لكم برك خونا معاذ تيجاني باباه مسكين دوام لله على رحمة الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. Les amis يشوفوا la vidéo هذا بارطاجيوه با يكونوا الناس اللي يعرفوه يكونوا على بالهم. حبيت برك نقول لك خويا معاذ، انت انسان ما شاء الله، انت انسان طيب، انت درت الواجب وقمت بباباك والحمد لله. ان شاء الله باباك راهو مات ومات راضي عليه، وندعيو لك ان شاء الله ربي يجعله من اهل الجنة، ربي يجعله من اهل الجنة. انا لله وانا اليه راجعون. ما تنساوش خاوتي بارطاجيو la vidéo هذا باه الناس اللي تعرف خونا معاذ يكونوا على علم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.